اللي ما تفرجتش في الفيديو كامل وما سمعتش اخر الاخبار على قناة محبوبه، وبالضبط غادا ندير لكم التحليل والمناقشه على الحلقة او العراضه ديال تيتيش. غادي نقول نجبدوا شي حوايج اللي ربما ما طاحوش لكم على البال، و une fois غتسمعوهم غتمشيو تتاكدوا من الفيديو وغتلقاوهم فعلا كاينين شي حوايج اللي في شكال وبزاف د الحوايج صراحة غتعرفوهم من خلال هذا الفيديو. كلكم شفتوا العراضه ديال الزهرة، دازت زوينة، دازت غزاله تبارك الله. وكانت انا واحد الحاجة اللي كان غادا نركز عليها اليوم هي اليد المساعدة، يعني اللي لقاتها الزهرة، وكذلك حتى اليد المساعدة اللي لقاتها تيتيش. يعني ما شاء الله شفتوا العراضه كاملة ديال الزهرة كيفاش دازت، كلشي على حقه وطريقه وكلشي واجد، وكاينين مساعدات اللي ساعدوها في الخفاء بطبيعة الحال. جات الحلقة ديال تيتيش كذلك حتى هي كتحلف بان داكشي هي اللي وجداتو، ولكن معاوناها امها وجدات ليها شحال من حاجة، معاوناها الناس اللي كيغسلوا ليها الماعن، ام حليمة كتغسل لها الماعن والعصير وداكشي، هدى عاونتها دارت لها les quiches وكتغسل الماعن وكتسخر في اي حاجة. عرفتوا البنات باش انا ندخل مثلا الكوزينة ونوجد الحشوه ديال البيتزا، ونوجد الحشوه ديال المسمن، ونوجد الحشوه ديال البسطيله، ونوجد الحشوه ديال مثلا الشلاضات وداك الشيء. ولكن شنو غنقول لكم، ولكن مثلا الشلاضه انا باغا ندير شلاضه غنعطي واحد يقطع ليا خيزو، يقطع ليا بطاطا، يقطع ليا الباربا، يسلقهم كلشي، انا غادي نجي غير نسوطيهم وندريسي. مثلا البسطيله عاوتاني غادي يوجدوا ليا داكشي ديالها، الحوت ديالها يتقطع وكلشي، انا عاوتاني غادي نجي غير نشحر وندير العطريه عاوتاني وكنخدم. ماشي زعما هي كترجع للور، لا كتخدم، ولكن عاوتاني الشلايض عاوتاني مثلا شي واحد يسلق ليها الروز ويبردوا ليها ويسلق ليها داكشي، وهي تجي عاوتاني تخلطو وتزيد عليه داكشي اللي مسلوق وديرو. فهمتوا شنو بغيت نقول لكم؟ يعني مساعدات راه واخا تسمى انا اللي درت هذيك البسطيله، ولكن راه شكون اللي يعاونك؟ انا اللي درت هذاك المسمن، هي دارت الحشوه، ولكن عمتها هي اللي عمراتو وعمتها هي اللي طيباتو. تخيلي المسمن لا هذاك الشحمه ولا الاخر اللي كان خاوي. امها دارت الحريره، هدى كانت كتعاونها دارت معاها شحال من حاجة، ديك ام حليمة دارت معاها الحوت، قلات ليها الحوت وغسلات ليها الماعن ووجدات ليها العصير فهمتوا؟ يعني راه هادشي راه ماشي ما غتسماش المسابقة بوحدها دارتو، راه عندها اليد المساعدة. هذيك الطبالي تبارك الله بجوج ولا ثلاثة اللي تقدموا راه ما شاء الله راه ستة الناس من وراهم، راه ستة الناس، عاد زيدي الياس كيتسخروا كلشي. وتخيلوا هادشي غيوقع في الحلقة ديال حفصة، حفصة اللي ما عندها حتى شي واحد. تخيلوا حفصة امها ليلة وقفات غتوقف معاها، شفتوها امها اصلا ما جاتش، عاد غيقولوا لنا السبب شنو هو. وثاني حاجة امها الا وقفات غتوقف معاها غتغسل ليها الماعن وفهمتوا، ودير ليها هذاك البطبوط ولا شي مخمار ولا شي حاجة. اما حفصة راه ما شاء الله راه باقا صغيرة وتبارك الله بدات كتعلم وداك الشيء، ولكن راه خاصها يد المساعدة واخا يكونوا عندها افكار. ثاني حاجة عندها الحسن، الحسن اللي كيفقصها، الحسن ابدا هو معروف عليه كيشدد. الحسن الا مشاو حتى تكلف بالتصوير خرج ليها على كل شيء، راه غيبقى يحطمها، غيبقى يفشلها، غيبقى ينشر ليها الطاقة السلبية في داك الكوزينة. ما غادي تشقى، ما غادي تخدم، ما غادير حتى شي حاجة، غيبقى عليها بالكاميرا والهضره الهضره الهضره الهضرة. وراه قال لك الهضرة، يعني الهضرة اللي بقى يعطيها غير الكلام القاصح راه غادي ما يخليش ليها ال moral باش تبدع وال moral باش طيب. وكنتمنى بعدا اول حاجة هي بعدا تجيب لها التقضيه، حيت الا ما جابش لها التقضيه، الا جاب لها لا كانت هي كتقول لي جيب حاجة وهو ما كيجيبش الحاجة ولا كيمشي يجيب داكشي قليل، راه غيفقسها. هو عزيز عليه يشد الضد، عزيز عليه يشد العكس، وعزيز عليه يصطب المتابعين، وعزيز عليه التعاليق، وعزيز عليه الضجات يكونوا الحسن حشومه عليك، الحسن ما قدرتي الحفصه بحال هكاك. هو كيموت على هادشي، وبطبيعة الحال غيوجد الفطور الناس، حيت غيحشم، حيت كاينين خال تيتيش اللي هو الشيخ الزوره، كاين مرتو، كاين الفقيه، كاين يعني وكاين عماتو، يعني ضروري ما غادي يوجد، ولكن غادي يفقصها يعني بالزمن وغادي يجي، ماشي هما بروسهم غادي يتقرم، ولكن غادي يعصبها، ضروري ما يعصبها. كنتمنى هو هذا الشيء اللي ولفنا عليه، ولفنا اننا كنقولوا عليه هاد الهضرة ما يدارش في الحقيقة، يصدمنا. كنتمنى انه يصدمنا، وكنتمنى انه يخلي رشيده تدخل وتعاون حفصة باش حفصة حتى هي تعاونها، لانهم ما عندهمش اللي يعاونهم. ما يمكنش، راه هو اصلا قالها بفمه، قال لك ما يمكنش راه تيتيش. والزهرة هما اللي باينين رابحين. علاش؟ قالك عندهم يد المساعدة، وتبارك الله 6 ديال اليدين ولا 7 اليدين، ماشي هي يد وحده، فهمتوا؟ يعني حفصة ها هي غادا تكون غادا تخدم وغتكون معاها هدى، ولكن هدى راه غادا تعاونها، غير غتعاونها، ماشي ما نقولش لكم ما غتعاونش، غتعاونها، ولكن راه ماشي بحال نسات الناس تبارك الله كلهم كيعرفوا في الطياب، فهمتوا؟ بحال تيتيش راه عمتها ما شاء الله راه فنانة في الطبخ. واش فهمتوا اش بغيت نقول لكم؟ يعني اللي بغيت نوضح لكم هي البنات، كنتمناو انكم تدعوا كاملين مع حفصه، وإلا بانت لكم شي حاجة ماشي هذيك عطوه الحسن العصير مزيان، وعطوه في التعاليق باش يعرف راسو اشنو كيدير. والحاجة اللي غادي نقول لكم اللي ربما ما رديتوش ليها البال هي التصويت في الحلقة اللي فاتت، التصويت في الحلقة ديال الزهره، يعني الزهرة راهم التصويت ديال الياس، وكذلك درتو لي البال الياس راه ما عطاش التصويت ديالو، فهمتي؟ راه في الحلقة هذه عطى التصويت، ولكن في الزهرة ما عطاش التصويت ديالو، فهمتوا؟ يعني راه هو مولف يصوت، يعني هذه راه 10 نقاط، ولا شوف النقطة اللي ديالها راه ما محسوباش ليها، فهمتي؟ المهم هذا اللي كاين. شوفوا اللي ناكد لكم، حيت انا صراحة ما عقلتش، ولكن انا هادشي كنشوف في التعاليق وكنقول باللي الياس صوت عند الزهره، يعني هنا ما بغاوش يحسبوا لي التصويت، ولكن راه صوت عند الزهرة، ما عرفتش واش داخل ولا شنو، يعني باش يعرفوا الا كانوا فعلا غادي يجيبوا النقاط، يعرفوا شنو كاين. وبالنسبة للقطه اللي بانت فيها بان هدى قرصات بنت حفصة، تقرصات وبدات كتبكي وجات عند باباها. وواحد اللقطة واحدة اخرى فيها الحسن قال بان هدى ما عاوناتش ومحلي ما كانش عليهم يدخلوا عند تيتيش وهذا وهذا، وفي الاخر تبدل الراي. هادشي كامل غادي تعرفوه معايا دابا. بالنسبة لهدى ما قرصاتش نهائيا، ما قرصاتش نهائيا. آية قرصاتها امها، وآية ماشي كانت ناوية انها تضرب ريحان، آية كانت عندها واحد شوية ديال الخبز بغات تقطعو وتعطي منه الريحان، والزهرة ما شافتهاش ودفعتها قالت لها هداي جلسي، ولكن هذيك اللحظة ماماها شدت وقرصاتها. هي ملي بدات كتبكي وداك الشيء مشات عند باباها وبدات كتبكي عليه وعنقاتو وبدات كتبكي عليه وصافي. هذيك اللحظة هما كيحسب ليهم هدى اللي قرصات، ولا هدى ما دارت حتى شي حاجة، وما يمكنش هدى حيت بداو عليها سيري قرصي ولادك، انت تقرصي ولاد الناس وهذا وهذا ودصروك وهذه الحشومه يقولوا لها هكاك. بالعكس هي بحال ختهم وما غاداش، وكتربي ليهم وليداتهم وكتقابلهم، ما غاداش تمشي تقرصهم، حشومه ما يمكنش دير هذا الشيء، فهمت؟ ما يمكنش. بالعكس هو حفصة هي اللي قرصات بنتها. وهذيك اللحظة فاش تقلبات الكاميرا ودارت الكاميرا، راه هدى ديك اللحظة صيفطات message للحسن قالت ليه شكرني، يعني ماشي تبقى حيت في الاول ما شكرهاش بحال ما دارت والو في الحلقة ديال تيتيش اللي عليها قال تيتيش راها من الصباح وهي واقفة، بالعكس راها زعما كتخدم وداك الشيء راه وقفت معاها وهادي، يعني شكرها. ولكن ملي سولوا على ام حفصة ارتبك وما عرف شنو يقول، وقال لهم سولوا حفصة تقول لكم. بغاو زعما يديروا انتباه للناس ويعرفوا ام حفصة مالها، يكون خاصمه ولا شي حاجة، وفي الاخر غادي يقولوا بانها مشات عند شي حد في العائلة ولا مريضه ولا شي حاجة. وبالنسبة للحلقة ديال تيتيش، ديال عفوا ديال رشيده، انا مأكده من ان رشيده ما شاء الله مرا وقاده، وهي تبارك الله راه بعقلها وعارفه شنو كدير، يعني راه غطيب وغتوجد الشهيوات ديال بصح غادا توجد ليهم، ماشي بحال حفصة. حفصة هي تبارك الله كتعرف كلشي، ولكن باقا صغيرة، هذا اللي كنقول انها باقا صغيرة، وخاصها يد المساعدة. اما لقات ليد المساعدة راه حتى هي غتحط فطور على حقه وطريقه وغتبدا ان شاء الله. وكان هذا هو الفيديو ديال اليوم، كان هذا هو الفيديو ديال اليوم. تهلاو في راسكم ونلتقي.